أفريد ريسيرت سادوي تكسوس في اللون ثمثالين الدين. أفريد ريسيرت سادوي دكتور سعيد بويزري عسلامينك. الله يسلمك حاجة دكتور عسلامك يساقي في غربي ان شاء الله هاد المسلاي غف اليتيم كنقاس قبيليت اكوجيل لاكي سعان يعني مشان يعني دي تمتينا بمعنى الا قاسا كشويه نصح فيفر يمكن يبغى نظر ديننا الاسلام التصني زرفنك ساعه اكوجيل لاكي دكتور ذا شوسن تفضل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام. تيث مثنى مرحبا يسمونا عسلمان ونسا بريد الليسر. أوجيل ذوال دي سمكثاين سنهثا ذوال دي سمكثاين سمطاون وقارن دقوال ورسمكثاي أوجيل في مطاون خطر سنذيرو إمطاونيس تزالا أوال وجيل دي سمكثاي سوين قريحا أوال وجيل أدي سمكثاي سيون التاريخ أريذير وقشيش ذي ثمزيس ولما مقر ذي العمر أدي سمكثاي وسان مزيا أمشي ديكار ذي الدونيث وديو فارغي مولانيس ذي سين أما ذبابا سما ذي ماس نغ يسوى حرم سيون السيسن يفاثيد يموت ولكن أوجيل يوصد فلاس ربي سبحانه ينادي صورة الضحى التي تسعى فأما اليتيم فلا تقهر. ربي سبحانه يوصاد فوجيل وربي سبحانه ذي الحكمة ينس باش هذه الصبر يوجيلا يجعل في صلى الله عليه وسلم ذا وجيل ذا وجيل مبافاس وجيل قماس ذا وجيل يوجيلا ذي الدنيث مرة كل يوم يعاشن الحرمان يعاشن في وجل تقدم مكثين النبي صلى الله عليه وسلم أذي يرتاح وليس أذي حنين وليس وذي الصبر أكني الصبر النبي صلى الله عليه وسلم يقوف الدنيث بعد ربي اختاريث ذي النبي ذي الرسول يحمل يوجيلا يصفاضي مطاون يوجيلا يوصف اللسن الساعي على الأرملة واليتيم كالمجاهد في سبيل الله. شحال الأحاديث يفيدي وصان في صلى الله عليه وسلم في اليتيم ربنا فأما اليتيم فلا تقهر ونبي عليه الصلاة والسلام يوصاد في وجيل وجيل يسعى تصي زرفان إلى وين يسعى من الساعة أمي قرذان أمي مشطاح يكم مرة ولكن إلا وين يقسع نسس الزيادة خطر ذا وجيل فأما اليتيم فلا تقهر. من ندي زرفانيس لنسين الصناف الزرفان يعني يشدنا غير صرف كاع المسائل يعني المعنوية الأمور نظن المادية يعني المعنوي ذو قيد الصحة وجيل مرسيني بنادم ورتساقواذ وقيد جانب معنوي المعني سادي حلف باللي غاس يموت بافاس موثني مولانيس لان وقاد رسين ورتساقواذ وقيد دور المجتمع لو قصف النفوس إلا قصف نفوس إلا قد حملا يود الحالة ذي حنين فلاس يود الحال أسفكن القدر ينسفن يلزمن باش السيخفن فلاس خاطر ولاش وارد يعوضني مولان باش يتغلى ذي الطرف باش يتغلى ذي الطرف وريح الزنارة ولسالي مانيس ذي الطرف نغادي يحقر إيمانيس ولا قار ذي تسوى حقر اليتيم وجيل ذي المجتمع. أما ذي ثواشو تيستم قران تما ذي الجيرانيس أما ذي قذروميس أما ذي ثمتي مرة فأما اليتيم فلا تقهر
والقهرقي خاصة نقول يعني الجانب المعنوي يوعر مليح ماشي ذين يسهلن ذين قريحا سواطاس. دائما ذي المسائل يشدن المعنويات نؤوجيل ولا قريت توجرح سووال ولا قريت توجرح سووال وقد الحقيس خطر ثورة ما يوني موت فافاس من بعد أسين الفلاني تربثيد ثجالت نسمر تلفغي ثجالت تاقي الأرملة إلى تسعو وسام استحقاق القدرس زيادة خطر ثبد فراويس ثربد الراويس ثربد وجيل أما السعديس ولكن الوقاد إتي سعيارن غتي جرحن سوال سجلت نعرف عير نتسا ذاق الموني قوان سيضر وما مرد البغي تحترم السوق قادر أكثر خطر ثربد وجيل نغد عيرن ميس سنين الفلاني كذا يما سجلت مشا سنين أجرح سوال والهوارة خاطر يغر وجيل يسعى حساس يعني أولا يقرح أولا يقير أولا يقرحكم الدم ولكن يقرح أكثر أوجيل وقارن قوال ذا وجيل يشفو أما ذو قاذ يعني يستخدم من الخير أما ذو ياض إن شاء الله ذي يفقر به وكل مثلا خذ من كان خير وجيل خاطر ما سعد نسن فأما اليتيم فلا تقهر ذي المسألة القراية ينس ذا كيف مرافقة ينس الحمد لله سجل الشيخ يتعاونن يوجيلن بالذات أثي دياوين أثي الصغار نغم ذي المدرسة ينس أسيخدم يعني أسيخدم أثي الصغار سوين ميزمر خاطر ذا وجيل هذه السيدة عارضة مكاس دي عوض أين يخص العلماء أما كدنا يمولا نسوا عوض نرى أوجيل لعب ميلا يسلفاس كان فوق الروس هذه سرسافو السفلى وقرو وجيل يسحل في الطمأنينة إنسا أوجيل هذه الطمأنة ذي يرتاح وين كني سرسنافوسيس سفلى وقرو وجيل هذه يرقق وليس وذيني جرفن مدن وين يبغانا ذي حنين وليس وين يبغانا ذي رقيق وليس هذه سرسافوسيس سفلى وقرو وجيل أرنو ذا غيس على جر ذا مقران أو كان دي سرسافوسيس أو أشبوبيس شعرني إنسان دي سرسافوسيس ذي الحسنات ذو جور لربي قزران أزال نغ القيمة الحسنات ريرفذ بنادم ما راه يسلف يوجيل إلا يون ثيد فذرا ولا ما فذرا ثيد هاث قبل ولكن إلها هذا سدعو ذا ذيون المؤمن ثيد يا ربي الخير مازال يتسيدير ينايد ذكيوث تمليليث يميقسلا ياكو شو الفضل بوين يعني ريح يسعون الحنان سوجيل وين ريح ونوجيل هذا يروح غلك ولا مشطوح المدرسة يمشطاح هذا يقيم ذي برا يثبور ثم قرانت مرات سعدين يقوردان وراش يسرسون أفوسي السفلى يقرأ يبراش مشطاح يجمع الحسنة ينايك هذا دغليغ ذو قرو ووجيل تثني السينارة ورزران وإذا وجيل المي ماشي ذا وجيل ولكن تسعى هذه سرسا قرأ أفواسي السفلى قرأ ينسنا أكن مالان إناك أهاث أدغليغ كذيون ذا وجيل أسعو الزهر أفوسي سفلى وقرويس أذوي غلاجر وذي حنين وليو ماذا يعني نزرفان المادية الحقوق المادية ربي القرآن الكريم يدينا فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم الأوجيل أين دي يكسب أما سيتري كان بافاس أما قماس أما جديس أما جداس انت هذا وجيل مزي وريز ميرارا هذه السير الممتلكاتين التريكاني ذي الشرع الإسلام إلى قذيل الولي
نهضرد في الولي على النفس، يعني يعني نفسيت، يعني نصرف كاع، يعني القرايه، يعني الرعايه المعنويه، ثلاثه الرعايه الماديه، الولايه على المال، أذيلي إما ذا عميس إما خاليس إما وين يلان، يعني أذي يخدم الرعاية المادية، أذي يحرز الشينس الشي وجيل، ولا قال بنادم جزارة ذي الشرع باش بنادم ذيتش الحق وجيل أموال اليتامى ظلم، لكن ديوس هذه القرآن دي سورة النساء ذي الحرام ذا غمكن ذي الأمور المادية أو جيل، أما ذا قشيش أما تقشيش إلى قص الرعاية المادية، أما تصرين سلبسيناس، أما سماعيش سيس، إما سقويني ديورث سق مولانيس، نغ سقوينس دفكن المحسنين المؤمنين عارضيا يقتصدقن يقتصعوني وجين، والحمد لله الساقين ذي زمانك ذي نسيدير إلا وين الصفرح نسواطاس، لأنه قاعد يخدمني خامني وجيلا، لأنه قاعد يخدمن منح دبورس، منح أكا يوجيلا، لأنه قاعد يتعاون كالأرامل، يعني ثجالك ذي وجيل نسنت الحمد لله، يعني الله يبارك ذي الدخول المدرسي، المحافظ، الأدوات المدرسية، كلش الدوان السن، القوث السن، الكران السن، ولاش العيد السن ديال العواشر ديال العيد تاع قرات، ولاش شو يخصن كافي اليتيم، والله يبارك. أما ذي مذانا الفرادى، أما ذي الجمعيات في ذوك اليوين يقدشن ذوك حريشاكي، يعني خدمة اليتيم والأرملة ذين الصفراح السواطاس، وإن شاء الله وكذاك وزين النبي عليه الصلاة والسلام كان وإذا ذا خام يقتو خيرنا ويقتو فضل ينسلم المرة إناك خام دي ربنا وجيل، أخاما ديلا وجيل يحسن إليه، وكي ذا خام يفنك خامن ذي الدونيس، أنوي ذا خام ورعني خام ذي السولة ورن الهوارة، ذا خام أن ديلا وجيل يساء إليه. أما السعد بويقاذ يوفق ربي سبحانه باش أذقذشن في وجيلا، وذ حرزن يوجيلا، وذ صفرحن يوجيلا، نثني سفايدين ماذ الأجر ماذ الحسنات، وسفايدين أذي رقيقن ولو النسان يوجيناكي أذكرن دي العز الحرمة، أزكى مريم غوران أدرن الخير إيث الخير، نثني ذا أذخذ من الخير ذو قياض إليون ذا وجيل. نعم. سورة ذا القزام قرآن يخدم أخام ذي الوقف يوضم ربي سبحانه، يوجلن أك تسجال يتسود الشياخ صغارين يوجلن القرآن الكريم، يبارك يوضم ربي يتسود الشياخ صغارين يوجلن ذي العلوم النظن مرة، خاصة ذي وقاذ يعني يساعدين الامتحانات المسابقات، يبدا السن، أما ذي العيوذات، أما ذي الدخول المدرسي، أما يعني وقرنا كيسيديرا إصفر حيثا إصفصني مطاون، ولكن أرقزاكي إميك خذم الخيراكي يلا ذا وجيل، ذا وجيل اسم كثيد اسمي مزي الحفيك سادة مرتوي ماس سوخام عند زدغن غا المدرسة في فعاذ، أتروح أكثر من ساعتين قريب 3 سوايع، أري روح وقشيشة مشطوح ذي الشتوى يوصميض باش ذي وضع المدرسة غادي غار يتسمكتي ذا شو الحيفيك سعدة، ذا شو السعدة يماس يذس ذينمي نتسا ثورة الحمد لله ذوين حنينا في وجيلا سواطاس بلا ما في غادي سميس هذا سنفك الدعوة الخير وسفكم الدعوة الخير يتمثل في السماتين السبارك يا ربي ذوين وكيك ساعة ذي الرزقيس ذي الخدمة مرة
وذي بارك ربي ياكد ويقاذ يقدشن في وجيلان أكد سجال. ماذا الكفالة يوصد فلاس الشرع. نعم. يوصد فلاس الشرع النبي صلى الله عليه وسلم يند أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، وفي رواية في الجنة كهاتين. يسلك لي سين ظانيس الشاهدة كذو الماس مقارف مليح باش هذه الصفرح وقاذ يرفدنا وجيل وقاذ يصفرحنا وجيل وقاذ يتكفلن وجيل. أما الكفالة المعنوية، أما ذي الكفالة المادية يصفرحيثن سنة الفرحة تيم قرانين ثم زوروثي مدينة ذي الجنة في السناث إناد كهاتين في الجنة. المعنى يس أذي لي أكذ النبي صلى الله عليه وسلم هذا ملي نتفلاس سناث البشائر علين غلاين الجنة أكذ النبي صلى الله عليه وسلم وكذاك يصفرحا يوجي يصفرح ربي إن شاء الله وسنفك ربي البركة. أما ذي الإيمان إنسان ذي الزمرت إنسان ذي الدريا إنسان ذي الرزاق إنسان دوين يكسبن مرة وكما حجيبة ببارك ربي يمد اختار أسن تلاقي يعني فوجل. كيفاش ربي دكتور سعيد بويزري الله يسلمك. ان شاء الله نحفظ ربي نخدم ربي ان شاء الله التاويله كي يجوجي ناكيا تنميرتي سويله مدينه قلنا وصفه تدويل تاكيا غندم لي الجمعه ديال ما يبغى ربي. السلام عليكم.